Flash, flash, get into it. Motion, motion. Ali, block everything. Everybody sit Hands up. Hands. Okay. I said, back up. Hey, up. Up two. Up two. Ali. Up two, up two, up two. Let's go. Come on. guys. Hey, you got it. You got it. Hey, shit, shit, shit. You're not allowed to say and one? Hey, Red, hey, wait. You see how he waiting on it? Just in the zone. Extra pass. Thank. And okay, you screen him, you go to the ball. Now, once you pass to him, He will come. Okay, Number you 10. just Okay. go down. If you are on his side or Adil, okay, run, okay, and come and push. Yeah, I'm saying, look, I'm gonna stunt and get to the corner. Yeah, or go to the corner because number 10 is going مش بقول حاجه. That's all. هو عشان بيعملوا screen فده بيعطل Yeah, I'm gonna stunt and get back. اللي There's no هياخد way. screen هنا يجري يروح هو اللي ياخد يعني انا خدت يعني لو طالما اتضربت خلاص اعمل switch. Hey, hey, listen. انا بقول لك معلك معلك. Even people, okay, if they open like this, people go with this number 15, it's okay. Okay, so open the court, don't care, okay. This day, okay, number 5, okay, position 5 will go out, okay, to cover the shot, it's okay. But adjust. Adil, if they pass, okay, and pass, and pass. The pass, on the pass back, Omar, you cut, D, you go shallow. Okay, now on this one, we have, you flash high. So like this, we have D, Rashid, Jasim, we have shooter, and we have Hamid here. I repeat, okay? Pass, pass, shallow cut, and Omar shooter, you go the other side. Okay? Man also. Let's go, let's go, red, let's go, red. Yeah, quick, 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 we're ready to change. إذا معكم ناتاليا عواد وجيو معي هلا تنعمل تنشوف آخر ماتش من أول يوم. كان نهار حافل، مباريات كتير قوية. عم بيواجه الاتحاد الاسكندري بطل مصر منتخب الوطني الإماراتي. هجمة للاتحاد الاسكندري. alley-oop ما بتنجح محاولة، rebound للمنتخب الاماراتي. Steal للاتحاد الاسكندري. الاتحاد الاسكندري مش بس بطل مصر، مصر. كنا عم نقول انه الاتحاد الاسكندري مش بس بطل مصر، بل هو افضل فريق ببطولة الاندية العربية بسبع القاب. يعني متخيل ال level العالي اللي رح يقدمه. هون تسديدة عن ال arc ناجحة للمنتخب الاماراتي. كمان المنتخب الاماراتي عليه اكيد responsibility، يعني هو البلد المستضيف لهيدي البطولة. وعنده advantage، home court advantage، عنده جمهوره. وعم نشوف كمان بالمدرجات في جمهور لا بأس به للاتحاد الاسكندري. صح، يعني هيدا كمان بتفرجي صورة قد ايه عندهم جمهور يعني بمصر. حنا عم نشوفهم على الكاميرا كنا. Possession للاتحاد الاسكندري، بيخترق على السلة عن ال mid range، ما بتنجح محاولة، rebound لهم كمان عن ال arc، بينجح فيها للمحاولة الاتحاد الاسكندري. ال score 50-36. Lead مرتاح للاتحاد الاسكندري. اوه، block shot قوي كثير للاتحاد الاسكندري. ال fast break روق ال tempo. الاتحاد الاسكندري هو من اقدم الفرق بمصر، مش بس الاكثر شهرة يعني، بس كمان الاقدم. الله ينور والله، لسه بدري، لسه عندنا كتير. نعم، الاتحاد الاسكندري من اعرق النوادي بمصر، مرق عليه كثير لاعبين مهمين، لعيب نعرفه كثير منيح اسماعيل احمد كان يلعب مع النادي. بيلعب هلا مع كمان من ال legends يعني. No excuse. Don't say that I'm not training, I'm not practice. No, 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 no at all. Hey, score doesn't mean nothing. We take care of this ball later. لكن on. Time out. Look, I repeat, if they stay on zone. عم نلاحظ تقدم فريق الاتحاد على المنتخب الوطني. سالم، سالم، راشد دي. Okay. هلا على طول اذا عم بيلعب club مثلا قدام منتخب، يمكن بده يكون في advantage شوي للنادي، لان عنده كذا جنسيه، عنده option يجيب اللعيبة اللي بده اياها، نقاهم تنقاي، يعني مش مثل المنتخب. مزبوط، ال foreigners. لكن رجعت مباراة، عنا free throw لأنس محمود، تسديدتين. إذن هيدي آخر مباراة باليوم الأول من هيدي البطولة، بطولة الوحدة. وبكرة بيرتاحوا الشباب، rest day، ونرجع نستكمل نهار السبت. نعم، بكرة رياحة. السبت عنا الوحدة ضد البشاير، الكويت ضد الاتحاد، الحكمة ضد الفتح، والمنتخب الوطني الإماراتي ضد الكرخ العراقي. يعني جيمات كمان قوية. صح. والحلو بهالبطولة إنه النهار اللي فيه ماتش كل الفرق عم تلعب فيهم، يعني المشاهد على طول عنده سبب تيحضر. صح، ويتابع المباريات قبل وبعد، كل نهار نهار رياضي بامتياز. كان ديكرسون هون عندنا out of bounds، possession مع الاتحاد الاسكندري. لكن ديكسون ثواني قليلة وبينتهي الشوط الثاني. شوط على ال arc ناجحة كثير ليوسف شحاتة. ديكرسون لطيف، لطيف حلو كثير من لطيف، بيقلصوا الفارق. عم نلاحظ coach الاتحاد معصب كثير لانه عم يرجع يقلصوا الفارق. صحيح، كل الفرق المهمة very high standards على طول، حتى لو ربحانين ما بيستخفوا باللي بوجههم. مظبوط. كان ضربت باجره للاعب، turnover. عم بيطلبوا time out حاليا. يعني مثل ما كنا عم نقول، عكعبة طلب time out ال coach بس بلشوا يقلصوا الفارق. دغري وبعدنا بال second half يعني. صح. بده يترك ال lead. تنشوف اذا حيصير مثل المباريات اللي قبل والفريق الخسران يرجع يربح بتاني half. Okay, Nessi will stay high post. Okay, Anas will go low. Okay, and we'll go overload. Okay, push the ball to Nessi. Okay, Nessi. On the pass, we match up and we play 55. Okay, we switch everything without foul. It's 8 seconds without foul. Okay, long close out without foul. Go, go, go. Everyone needs to have one man. بدنا نذكر انه هالمباراة منقولة مباشرة على صفحة Global Active Sport على الفيسبوك. لكن two free throws لمايكل ديكسون. عم نشوف الإعادة هون للخطأ. أول تسديدة بيسجلها. الثانية كمان ناجحة. هون عملوها سريعة المنتخب الإماراتي، ما نجحت معهم، لكن بيخلص أول half بتقدم. بنشوف الجماهير كمان، تقدم نادي الاتحاد الاسكندري بطل مصر على فريق منتخب الإمارات. 15 minutes ها. كثير حلوة على السلة من أنس محمود، يسجل. لكن الزعبي هون بياخد الخطأ حامد لطيف. Possession مع الاتحاد الاسكندري. ديكسون عن ال arc، بينجح ديكسون بتسديدته. ديكسون صار معه 7 نقط بهالمباراة. ديكرسون لجاسم، ترجع لجاسم عن ال arc، جاسم ما بينجح بالمحاولة. Okay، possession من الاتحاد الاسكندري. بعده ناتاليا عم نحس انه الاتحاد الاسكندري مرتاح بهالماتش، بعده ما عمل عليه threat المنتخب الاماراتي. وهن كمان مش عم يستلشوا ابدا يعني. ضاغطين مزبوط. فايتين فيها مزبوط، صح. يعني يمكن هون بنشوف شوي الفرق، انه بال game اللي كنا فيه قبل مع الوحدة كانوا متقدمين على ال half، بنحس يمكن ارتاحوا شوي، يمكن ارتخوا شوي، قدروا يرجعوا الفتح يطلعوا عليهم بشكل كتير aggressive. بس ما عم بيصير هالشيء هلا مع الاتحاد الاسكندري. واكبر برهان 3 points هلا للاتحاد الاسكندري. يعني الفارق 28 نقطة. مش عم يقدروا يسجلوا. لكن باسم عليان ليوسف ابو شوشه، يوسف ابو شوشه بياخذ الفاول. لكن two shots على ال free throw. أول محاولة بينجح فيها. تاني محاولة ما بينجح فيها. ال rebound للمنتخب الإماراتي. هون أنس محمود بيقطع الطابة، بترجع possession للمنتخب الإماراتي. Inbound و steal من الاتحاد الاسكندري. Alley-oop، ما نجحت محاولة alley-oop، بس فيهم ياخذوا هيك risks، الفرق كثير عالي، بيقدروا يجربوا اشياء. كله هيدا building team chemistry، pre-season tournament. حلوة كثير اختراق على السلة من ديكرسون، بيقدر ياخذ الفاول. بس دايما عم تلاحظ ال finishing عند المنتخب الاماراتي مش عم يقدر ينجح فيه. صح. بس ما عليه، كله هلا كله عم بحضر، كله عم صح صحيح بيزبط. بالاخص انه هلا الاندية جايون موسم، هلا بقى بيكون التحضير اقسى، بيكون التحضير intense اكثر. منتخبات تيفتح window international تيقدروا يلعبوا، مش على طول بيجتمعوا بيلعبوا سوا، so اكيد ال team chemistry حتكون احسن عند ال clubs من المنتخبات الوطنية. مزبوط، بيتمرنوا اكثر كمان، في chemistry اكثر. كان ديكسون، ترجع له لديكسون عن ال arc، بينجح ديكسون. ديكسون على ال arc كثير عم بيكون منيح اليوم. كان possession مع المنتخب الاماراتي. ديكرسون بيخترق للزعبي، زعبي مررها لورا، جاسم، جاسم بيردها لديكرسون. جاسم mid range ما بينجح فيها. ال rebound للمنتخب الاماراتي بس نجحت معهم، نجحت معهم. لكن محمد طه مررها باسم عليان. ديكسون alley-oop، عم بيضلوا يجربوا ال alley-oop. تسديده عن ال arc ما بتنجح. فرق طول واضح هون. ديكسون كمان، يعني هلا بلشنا نشوف شوي عم بيرتخوا شوي الاتحاد. يعني لازم هلا قد ما فيهم المنتخب الاماراتي يكبسوا منيح تيقدروا يقلصوا الفارق. بطل في زاد نسبة تركيز، عم بيستعرضوا شوي. كمان في عامل التعب والوقت المأخر. اكيد. في فرق امبارح وصلت. يعني فريق الاتحاد، يعني ان كان امبارح او يمكن قبل امبارح، كمان كثير صعبة للرياضي اللي يعمل recovery كمان. ويرجع بال performance تبعه. كمان الاتحاد عندهم طول، عامل الطول كمان. صح، يعني اذا عم ننتبه انه on average لعيبة الاتحاد اطول بفرق مش عاطل عن لعيبة المنتخب الاماراتي. هون محاولة للاتحاد تنجح من باسم عليان، لكن possession منتخب الاماراتي. الزعبي مرقها حامد، حامد لطيف بيخترق، pass كثير حلوة من حامد لطيف. دعانا. رجعنا عم نحكي عن finishing، كنا تزبط معه على ال rebound، تزبط معه على ال rebound. عاشور، لكن محمد طه، عليان، عليان على ال arc ما بتنجح معه. ال rebound اماراتي. ديكرسون، تمرير من ديكرسون مش ناجحه، بس رجع استردها الزعبي. Steal من الزعبي. في bad passing decisions عم بتصير من المنتخب الاماراتي بذات ال possession. زمطوا فيها اول مره، ثاني مرة قرروا يمرقوا ال pass الصعبه، ما كانت عم تنجح معهم. لكن حامد لطيف. هذا كمان بيعود لقلة التمرين كثير مع بعض، لأنه بطبيعة الحال المنتخبات الوطنية ما بتتمرن. بس هي حلوة. Dunk متعقد من ديكرسون، يعني عوض عن كل اللي قفاهم قبل. صح، مزبوط اللي كنت عم تقولي عن قصة ال chemistry. بس هذا تمرين لهم كمان. صح. هو البطولات انعملت كرمال تزيد ال chemistry. زعبي عن ال arc، بيسجل الزعبي. الله خي. بيسجل الزعبي. نعم، صاروا هجمتين ورا بعض منتخب الامارات عم بيسجل فيهم. عم يرجعوا بركي يلاقوا شوي tempo. عم نحس شوي الاتحاد عم بيرك نتفه، كان امكن من هيك قبل. Block shot، block shot منتخب الامارات، بس بيرجع بياخذ ال offensive foul منتخب الاماراتي، رح تبقى ال possession معه. عم نشوف replay ال dunk الرائع من ديكرسون. عاشور ضاع، حامد لطيف، حامد لطيف مبدع اليوم، عم بيحمل تقل فريقه. حامد لطيف ما بينجح بهالمحاولة، يعني راح ال percentage اللي كنا عم نحكي عنه. ايه، رجعوا. احمد متوالي، shot clock لحقها، بس محاولة غير ناجحة. أخذوا الفاول، رح تبقى ال possession مع الاتحاد الاسكندري. عم بيصير في تبديلات من قبل الفريقين. من الاتحاد الاسكندري باسم عليان عم بيظهر، عم بيفوت عمر عبد المجيد، والزعبي عم بيظهر من المنتخب الاماراتي وعم بيفوت الشام. كان حامد لطيف، حامد لطيف بيسجل، حلوة من حامد لطيف. ديكسون عم بيمشي الطابة للاتحاد الاسكندري. 3 دقائق متبقية من ثالث quarter. ديكسون بيخترق على السلة، كثير حلوة، ما كان عنده حدا. عاشور. شرشور بيخترق على السلة، ما بينجح. ال rebound اتحاد اسكندري. ديكسون، ديكسون بيمررها، سلة حلوة كتير من جوردن راي. حامد لطيف، حامد لطيف mid range قريبة، بيرجع بيستردوا ال rebound، حلوة كتير. لكن جوردن راي بيسجل للاتحاد الاسكندري. Possession للمنتخب الاماراتي. ديكرسون، ديكرسون على ال mid range pull up، حطها حلوة كتير ديكرسون، ما تردد فيها. متوالي لكن تمريرة، رجع عوض عنها، اخذ الفاول. Two shots للفريق الاتحاد الاسكندري. لكن اختراق المنتخب الاماراتي. كان possession مع المنتخب الاماراتي. ديكرسون، ديكرسون بيخترق، بياخذ الفاول ديكرسون. صاروا بالبونص هلا، رح ياخذ two shots عن ال free throw. ديكرسون اول half ما كان كثير منيح ال percentage تبعه، ثاني half عم نشوف لعب منه اكثر، عم نشوف precision منه اكثر. Two free throws. اول محاولة، اول محاولة مش ناجحة لديكرسون. شوف الثانية، الثانية بتنجح لديكرسون، ترجع possession للاتحاد الاسكندري. بس الفارق عم يكبر. عمر ايه اكيد، ما يعني ما بشوفها بهالماتش رح ترجع يتقلص الفارق. صعب، ايه صعب. بس خليهم يبلشوا يتعودوا شوي على اللعب سوا، يقدروا يحطوا سلات، يحسوا حالهم more confident بال play. يعني يمكن المنتخب الاماراتي الفريق الوحيد بهالبطوله يلي عن جد بالنسبة له بطوله وديه، يعني ما في. صحيح. يعني ما عنده شيء يخسره بهالبطوله، بما انه غير فرق عايزه تشوف في فرق جايبه اجانب جديدة، فرق coaching staff جديده، بدهم يشوفوا اذا ما بيركبوا سوا بدهم يغيروهم كلهم قبل ما يبلش ال season تبعهم، ما عندهم كثير وقت. بينما المنتخب الوطني بالعكس عم يستفيد من كل game، عم يستفيد كتمرين. ينتهي ثالث يا بيي كان فاتت. 86 74. Good job, good job, good job. same scenario. Again, they shoot a three. 11. Pressure high. We are on three. On And every this number three, drive again. We stop all this in second quarter. Now in third quarter, okay, the same like first quarter. We give them offensive rebound. Again, the same scenario. Just keep trying to get better. And everybody keep how to score. Know how to stop them. Omar Jassim, okay? On pass, you go on the stagger, Ahmed, you attack with Omar, with Omar. Jassim, after the screen, you curve down. Omar, on this handoff, you pop up, okay? Up. Ashur is there. Yeah, yeah, sure. Ashur. Hey, hey, let's play. Hey, let's play. رجعنا بال quarter الرابع، possession مع المنتخب الاماراتي. زاعبي للطيف، حامد لطيف بيخترق على السلة، ما بتنجح المحاولة. ال rebound عم بيكون لأحمد. جوردن ري بيردها لأحمد، أحمد post up تحت السلة، ما بينجح. ال rebound إماراتي، لكن possession إماراتية. حامد لطيف، حامد لطيف فعلا نجم المنتخب الإماراتي بهالمباراة. الزاعبي، جاسم الزاعبي بيخترق، الزاعبي بيجرب مرة لجاسم، مقطوعة. المتوالي لحاله، fast break، 2 points. حامد لطيف هون عم بيطالبوا بخطأ الاتحاد الاسكندري، اختراق الزاعبي. يوسف شحاتة، جوردن ري عن ال arc، بينجح جوردن ري، بيسجل عن ال arc، بيزيد الفارق 91-64. فارق كتير عالي، صار صعب كتير المهمة على المنتخب الإماراتي، بس لازم يضلوا حاطين براسهم انه بطولة ودية، لازم يتعودوا على اللعب سوا. اكيد نادي الاتحاد نادي عريق كتير بمصر، تاريخه بيحكي عنه. عادي عادي، اديله واحده، okay خلاص، okay خلاص، okay okay. Hey, this one, this one, okay. Next position defensively, next position defensively we'll go Ali, we'll go for 11, okay. شحتة will be first one. عادل، okay. و hey hey جوردن، okay، وطلعت، okay، وعلي، okay، عشان المنظر ده، okay، هوب، okay، corner، علي cover the corner, cover the corner, okay. طلعت replace him, okay. جوردن go for rebound. Let's go. Hey, there's a lot of time left, bro. Keep playing defense. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. Get your head. كان انتهى ال time out. Possession مع الامارات. الزعابي، ديكرسون عن ال arc، تنجح ديكرسون وبياخذ الفاول كمان. 4 point play لديكرسون. منيح، معنوياتهم ما هبطوا للمنتخب الاماراتي. لانه مثل ما قلت اخذين عن جد وديه. صحيح. وبالنتيجه مش خسرانين شيء، بالعكس عم يستفيدوا. نعم. ما بتنجح المحاولة، ال rebound بيرجع مع الاتحاد الاسكندري. احمد متوالي. يوسف شحاطة. لكن تبديل عم بيصير للاتحاد. عبد الرحمن بخيت عم بفوت بدل علي احمد. عمر عبد المجيد بيعطيها لجوردن راي. جوردن راي بيخترق على السلة. العب بقى انت بقى، انت بقى. عم بيحمس فريقه. احمد متوالي ما بينجح بالمحاولة. rebound لجاسم. اتحاد العب، العب واكسب، راجل على طول جوه الملعب. بس الاتحاد عم بيقفوا كثير. نعم. خلص بحس خلص. سلموا ال game. عم بيسمحوا لحالهم يستعرضوا شوي. ايه. فرق كثير كبير. احمد متوالي، عفوا يوسف شحاطة. حامد لطيف يسجل سلة كتير حلوة. يعني هيدي المباراة حامد لطيف غطى على الأجنبي المجنس لمنتخب الإماراتي ديكرسون. D, you are here, Hamid. Okay? لكن So, عم you نشوف pass to Omar. مدرب منتخب الإماراتي Jassim, you flat. عم يعطي تعليماته Okay. D, للاعبين. you back screen Jassim. Okay. And you go hand off with Omar. And Omar, you. I repeat. I repeat. Focus, focus. Okay. 4, 5, 1. Pass to Omar. Flip. D, you back screen Jassem. You look at this and after you go and off with him and you pop up. Okay? يلا. 91 74، تفوق مريح للاتحاد. لكن possession مع الاتحاد الاسكندري. جوردن راي، جوردن راي بفوت على السلة، بياخذ الفاول. ما راح تكون two shots عن ال baseline. اذا هلا مهمة الفريق انه بس يقلصوا الفارق. المنتخب الوطني الاماراتي هيدي مهمته هلا بال quarter four. هلا اكيد ما في شيء خلص، بس مثل ما عم تتوجه المباراة لهيدا الاتجاه. 100%. ديكرسون بيخترق، بجرب على ال mid range، كان في خمس ايدين بوجهه. اوف. كان فاول ليوسف شحاطة. إذا أقل من 5 دقائق لنهاية المباراة. حامد لطيف بيخترق على السلة، بياخذ الخطأ. مباراة رائعة لحامد لطيف، مع انه score فرق كبير، فريقه عم بيخسر، بس هو individually مباراة كثير منيحة له. هون تبديل لفريق الاتحاد، عم بيفوت محمد طه على الملعب، عم بيظهر عمر عبد المجيد. possession للمنتخب الاماراتي. حامد لطيف، اختراق فيس، جاسم، جاسم سجل سلة حلوة. محمد طه بمرر لشحاتة، يوسف شحاتة بيخترع على السلة، بياخذ الخطأ. نعمل هنا ايه؟ لكن possession للمنتخب الاماراتي. زعابي، ديكرسون، ديكرسون بيخترق حلوة كثير بس ما بتنجح معه. ديكرسون من اول مباراة عم بيجرب اشياء كثير صعبة، ما بعرف ليه عم بياخذ كل هال risks، لكن سلة حلوة كثير من عبد الرحمن بخيت. كان جمهور الاتحاد رائع عم بيكون اليوم، عم نسمع صيحات. يعني عدد مش كثير كبير بس روحهم رائعة. لكن دخلنا بآخر دقيقتين من رابع quarter من آخر نهار اللي هو أول نهار من هيدا البطولة. كان نهار حافل، كان عنا 4 متوشة. بكرة بيرتاحوا والسبت بنرجع بنعاود المباريات. هو صراحة يمكن مش مبين على ال score بس هن قلصوا الفارق. صح. تسديدة عند arc ما بتنجح. ال rebound للاتحاد الاسكندري. انس محمود، انس محمود بضيعها في backcourt violation، zone possession بتروح للمنتخب الاماراتي. ديكرسون حلوة كتير عن ال arc، ما بتنجح محاولة. rebound للاتحاد الاسكندري. تسديدة عن ال arc تنجح، تنجح تسديدة عن ال arc. عبد الرحمن بخيت. نرجع بنسمع جمهور الاتحاد لآخر نفس عم بيشجعوا فريقهم. سلة حلوة كثير. لكن دقيقة طبعا في آخر المباراة، تنشوف إذا حتخلص fair play أو مثل مباراة الوحدة والفتح بدهم يضلوا لآخر نفس عم بيقاتلوا. لا لازم تخلص fair play. صح. كرمال راحت اللعيبة كمان خلص. عم بينهو، عم بينهو fair play. مبروك لنادي الاتحاد الاسكندري و hard luck للمنتخب الوطني الاماراتي. لكن انتهت المباراة 106 83 للاتحاد على المنتخب الاماراتي لكرة السلة. تصبحون على خير. Congratulations for the man of the match. What does this win mean to you? It was a huge win. How do you see the chemistry in your team? It was our first game since we played in Saudi Arabia. I think we played well. We didn't do as well as we wanted to on defense, but we have a rest day and we have a really good Kuwait Sports Club team next. So we just want to prepare for them. So you think that your team should